فينا نهرب، انت روح وانا بروح لعند اخي بحلها معه. خلص شافنا ما عاد في مجال. لك بلكي سوالك شيء. لا تحكي الهم، انت روح خليني انا حل الموضوع معه، بسرعة روح. انت متأكدة؟ بدي هروب يلا. مين هذا اللي معك؟ مين هذا؟ عم بحكي معك، مين هذا اللي كان معك؟ هذا. ولك احكي خلصيني. هذا مين يعني؟ ما بتعمل حالك ما بتعرف؟ صاحبه مبينة. شو؟ صاحبك؟ والله لأشخطك اليوم.